بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو que faire face à une hémorragie interne. Devant une hémorragie interne ماذا نفعل؟ عندما نصادف نزيف داخلي. رايحين الآن نعرفوا ما هو النزيف الداخلي والنزيف الخارجي، وهو الفرق ما بين النزيف الداخلي والنزيف الخارجي، ليزيموراجي اكسترن وليزيموراجي انترن. وكذلك رايحين نعرفوا الخطوره نتاعهم ونهى الخطوره نتاعهم والانواع نتاع ليزيموراجي والعلامات تاع ليزيموراجي والخطوره تاع ليزيموراجي. رايحين نبدو بلا ديفينيسيون تعريف ليزيموراجي. Une hémorragie est un écoulement de sang causé par la rupture d'un vaisseau sanguin. Généralement, les hémorragies, c'est un écoulement de sang causé par la rupture d'un vaisseau sanguin. Lorsque cet écoulement se produit à l'intérieur du corps, on parle d'hémorragie interne. عندما يكون لا ريبتور النزيف داخلي لهنا في الجسم الانسان نقولوا نزيف داخلي. ولورسك سو برودوي على l'extérieur du corps عندما يكون النزيف خارج الجسم on parle d'une hémorragie externe نزيف خارجي. On peut distinguer trois sous-catégories d'hémorragie: l'hémorragie artérielle, l'hémorragie veineuse ou l'hémorragie capillaire. لهنا كاين ليموراجي رايحين نعرفوا ليموراجي ارتريال وفينوز وكابيلار. الاختيار فيهم هذوما الثلاثه سي ليموراجي ارتريال، هذه سي مورتيل. ليموراجي ارتريال لو سون اي روج فيرميل اي غليس اي جيكل بار ساكاد. هذا جينيرالمون ليموراجي ارتريال سي مورتيل، يعني الارتير يكون تقاس ورupturé يعني تقطع الارتير وتلقي ليجاكولاسيون دو سون الدم يجري بغزاره يعني بكميه هائله. والمريض في الحاله هذه في ليزيموراجي ارتريال يقدر يموت خاطر راح يضيع الدم كامل. اما ليموراجي فينوز لو سون اي روج سومبر اللي سيكول اون ناب وتلقي الكميه قليله، يعني نعدو ان بو دو كوطون ولا كذا يحبس لو سيليمون النزيف. L'hémorragie capillaire, généralement تاع الشعيرات qui correspond à un saignement de faible intensité et sans gravité, tel que celui qui provoque par une coupure faite en se rasant. C'est-à-dire en cas واحد يولي يحلق في اللحية نتاعو ولا كذا ويجرح روحو يقدر يعدل هيموراجي دو كابيلير، يعني شوية دم ومن بعد يحبس. c'est-à-dire من بين هاد الثلاثة هذوما ليموراجي ارتريال وليموراجي فينوز وليموراجي كابيلير، لهنا ليموراجي ارتريال هي المورتيل. اما هاد الزوز هذوما ماهمش خطيرين. رايحين ثانان دو سو تروا سو كاتيجوري سي ليموراجي ارتريال كي اي لا بلو دونجوروز كما كنا نحكوا الان، يعني ليموراجي ارتريال هذه هي لا بلو دونجوروز كار لا بير دو سون اي تري رابيد، يعني الدم رايح يجري اونجي، يعني المريض رايح يخسر الدم ويقدر يعطينا ايتا دو شوك ويقدر يموت لينا. كان ما يزربوش به ندور المستشفى. Dans tous les cas, l'important est d'arrêter le saignement. يعني في الفائدة تاع في ليزيموراجي لازم نحبسوا النزيف le plus vite possible car une perte de sang d'un litre de sang، يعني المريض chez l'adulte en cas يضيع إطرة تاع الدم. لادولت جينيرالمون يكون عنده حتى 5 إطرات دو سون في جسمه، اون كا يضيع إطرة من 5 إطرات يقدر يعد لنا دي كومبليكاسيون، يقدر يعد لنا إيتا شوك اي سوفيزونت بور ميتر سا في اون دونجي. سيتادير اون كا المريض يضيع إطرة تاع دم ولا أكثر من إطرة تاع دم، لا في تاع الحياة المريض يقدر تكون في الدونجي، تكون في خطر. Les symptômes هم العلامات اللي نلقوهم généralement dans les hémorragies. Quels sont les signes qui doivent vous faire penser à une hémorragie interne؟ هنا ما هم العلامات اللي الإنسان نقدروا نعرفوا باللي الشخص راه عنده نزيف داخلي. Il arrive parfois qu'une hémorragie interne se manifeste
par un écoulement de sang à travers des orifices naturels du corps. لهنا يكون orifice c'est-à-dire inguinal ولا jugulaire ولا ça dépend, ويكون الشخص مضروب بسكين ولا طايح ولا اكسيدون كذا، يقدر يعدينا اون هيموراجي انترن ويقدر يموت لينا، يضيع الدم الداخلي ويموت لينا. لهنا رايحين نعدوا الفرق في النزيف الداخلي. اولا كراشا اون كان الانسان il se crache de sang ou écume rosée à la bouche, c'est-à-dire راح يكراشي من الفم نتاعو lors d'une hémorragie pulmonaire, c'est-à-dire en cas الشخص يعني دي كراشا par la bouche avec du sang، راهو جينيرالمون تكون عنده une pathologie pulmonaire، يعني عنده مرض جينيرالمون pulmonaire ولا عنده une hémorragie pulmonaire، ça dépend في les bronches ولا التراشي ولا في les poumons. ainsi que لهنا يقدر لو ميدسان يفيريفي لا بوش، ممكن عنده جنجيفيت ولا حاجه كيما هكا كي بروفوك لي سينيمون هذاك اللي قاعد الشخص يكراشي في لو سون. دوزيامون لو فوميسمون دو سون، القي كيما نقولوا المريض راح يتقيا دي سون او في لي سيل تاعو، سوا نلقوا دي سون par voie buccale par la bouche ولا في لي تاعو par matière fécale نلقوا de sang sanglante lors d'une hémorragie digestive. généralement في النزيف تاع الجهاز الهضمي المريض رايح يضيع الدم من الفم او من الشرج. Troisièmement, le saignement du nez, comme on dit l'épistaxis, ou des oreilles lors d'une hémorragie crânienne. في لي تروماتيزم كرانيا عندما الشخص يطيح على راسه ولا يتضرب على راسه ولا يعدي اكسيدون سويت ان اكسيدون تروماتيزم كرانيا، في الحاله هذه جينيرالمون رايحين نلاحظوا باللي المريض رايح ينزف من الانف نتاعو ولا يكون عنده نزيف من الاذن. تروازيامون من الاذن، هذا في الثالث هذوما راهو يكون عنده ان تروماتيزم كرانيا جينيرالمون اللي مضروبين على روسهم ولا طايحين على روسهم. سيبوندون dans tout la majorité des cas une hémorragie interne est difficile à déceler et son existence ne pourra être confirmée ou infirmée. C'est-à-dire dans les hémorragies لازم نثبتوا مليح باسكو العلامات نتاعها لازم نزرقوا المريض pour ne pas perdre la vie du malade. Que par un examen médical pose-t-il est cependant possible de suspecter l'existence d'une telle hémorragie chez le victime d'un accident ou d'un choc qui présente l'un ou de plusieurs des symptômes suivants. لهنا رايحين كاين دي سيمبتوم، كاين علامات اللي نعطونا باللي المريض هذاك راهو عنده اون هيموراجي انترن، عنده نزيف داخلي او خارجي، رايحين نعرفوه من خلال جينيرالمون من خلال كالكو سيني كالكو سيمبتوم، رايح ينعت لنا باللي المريض هذا راهو في خطر. اولا اون غروند بالور يعني شحوب في الوجه، نلقوا الوجه نتاعو بال. دوزيامون ان بو رابيد، ان بو رابيد يعني سرعه النبض. تروازيامون une peau moite et froide يعني جلد رطب وبارد، لا بو نتاعو نلقوا فروه. Quatrièmement, une soif intense. نلقوا لو مالاد il demande à boire. المالاد يولي يطلب في الماء، يقول لي نعطينا نشرب، اعطيني نشرب، عطش شديد. الحاله هذه نحاولوا ما نمدوش ليه الابوار، ما نعطوش ليه الماء باش يشرب pour ne pas compliquer l'état نتاعو. Cinquièmement, une sensation d'étouffement et une grande anxiété، شعور بالاختناق والقلق الشديد. نلقوا المريض اجيتي قلق ويحس روحه شغل مخنوق. Sixièmement, des nausées et de vomissements يعني غثيان والتقيؤ. Septièmement, des frissons ou des sueurs froides. des frissons يعني يكون عنده زواغيب ويكون عنده عرق بارد. ويتيامون اون ريسبيراسيون انورمال يعني التنفس نتاعو غير طبيعي، نلقوا عنده يمرض يبني يتنفس ببطء ولا التنفس غير عادي. تاسعا اون بيرت غراديويل دو ليتا دي كونسيونس
المريض المرة الأولى يكون فايق، ومن بعد بالأقل يدخل في ليتا انكونسيونت، يعني يفقد الوعي نتاعو. حتى كي نقولوا النخمة تاعك ولا الاسم تاعك ولا كذا ما يعرفش، سادير يدخل في الكوما. ديزيامون اون بو لوكالمون بلوتي، يعني جلد الازرق محليا. لا بو نتاعو il devient bleu، لا كولور تاعو خاطر ناقص الاكسجين. Troisièmement, le traitement, les hémorragies internes exigent un transport immédiat à l'hôpital. في les hémorragies النزيف الداخلي أو الخارجي وخاصة الداخلي لازم المريض ننقلوه في جناح السرعة إلى المستشفى. En attendant, allonger la victime tête basse pour faciliter l'irrigation de sang. c'est-à-dire راس تاعو نهبطوه شويه باش المريض ما يبلعش الكميه تاع الصون اللي تهبط، ممكن عنده تروماتيزم كرانيا ولا هيموراجي سيريبرال ولا. اي بروتيجي لا كونتر لو فرواد اي لو زانتربيري. اليرت وفات اليرت لو سكور. لهنا الشخص اللي بحث المريض هذا اللي عنده هيموراجي انترن ولا اكسترن رايح ايميدياتمون يعيط السامي ولا يعيط لي بومبي، سادير يقوم بالنجده، يعني ديزابيل السامي ولي بومبي باش يجيو ينقلوا المريض للمستشفى في اسرع وقت. سيرفي ليفوليسيون دو سون ايتا، رايحين نسيرفيو ليتا دو باسيون جينيرالمون رايحين كونترول لو بو، عدد نبضات القلب، وكذلك نحسبوا لا ريسبيراسيون، لا فريكونس ريسبيراتوار، وهي عدد التنفس في الدقيقه. وكان عندنا طونسيومتر نبازو على طونسيون ارتيريال جينيرالمون في لي زيموراجي انترن نلقوا لا طونسيون تمشي وتهبط. En attendant l'arrivée des secours, ne lui donne pas à boire. كما قلنا قبيلتها ما نمدوش السيد اللي عنده هيموراجي نعطوه يشرب، ما نعطوش الماء للشرب، سادير نخلوه هكاكا حتى يشوفوا الطبيب. ممكن الطبيب كي يشوفوا ويعدل له ليكزاما كلينيك ويعدل له ليكزاما بارا كلينيك، ممكن يعدل له البي ال بي، ممكن يعدل له دي زيكزاما، ممكن يعقبوا له البلوك اوبيراتوار، او موان يلقي المريض لا شارب لا ماء ولا ماكل ماكله، سادير يكون موان الابدومين تاعو نظيف. هذا الدرس تاع اليوم نتمنى أن ينال إعجابكم. نشكر أعزاء المشاهدين اللي راهم يطلبوا في الدروس ويسقسوا عليا. راهو لكم مني أحر السلام والمحبة والاحترام. ونظرا للوقت الضيق راني نقصت شويه الدروس، ولكن ان شاء الله في الاسابيع القادمه ان شاء الله رايح ننشط معكم في الدروس ونعمل كثافه في الدروس، وبالتوفيق لكم الطلبه ان شاء الله، بالتوفيق والنجاح. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.